اخرى اللي غادي نقدموا والثالثه. اذا وصفه قدمنا ديال التجاعيد، ويمكننا نزيدوا وصفه للشعر. اذا وصفه للشعر غادي ناخذ فيها الروز مفور ومطحون ضروري، 2 معالق كبار. غادي ناخذ زيت الزعتر وغناخذ زيت الزيتون. طبعا تنأكدوا دكتور طبيعي. عماد، الزيت الطبيعية ماشي الزيت الاساسية، هي اللي كتكون في القريعات الصغار وهي اللي كتكون الروح ديال هذيك العشبه هذيك. من الاحسن تاخذوا الزيوت الطبيعية. طبيعيه. اذا زيت طبيعي ديال الزعتر، زيت الزيتون والروز مفور ومطحون اللي غناخذوا منه 2 معالق كبار. زيت الزعتر وزيت الزيتون غادي ناخذوا 3 المعالق كبار من كل زيت. غنخلطوا هذا الخليط مزيان، غادي ندفيوه في حمام مريم، نخليوه مده ديال ساعتين. من بعد هذا الخليط كندهنوا به الجلدة ديال شعرنا، وشعرنا كنخليوه مده ديال ساعة وكنغسلوه. العملية كنديروها مرة واحدة في الاسبوع وكنداوموا عليها مده ديال 3 شهور. وهكذا.